هنا رانا depuis انا غير انا عندي 37 في هذا البلاصة. راهم يجوا على السودانية، عندي خالتي تاني مريضه، ساكن ينوضوا في الليل يجوا حتى هنا les toilettes. وهذا بيت الراحة هذه كاع الجميع. بيت الراحة كانت كبيرة، هادو داو نصها، هما كي جاو داو نصها، كانت هذه كاع complet، هذه داوها ليهم، خاطر هما داروا les bureaux تاعهم، en plus de ça مهرسه يهودوا من هاك الحاجة les détritus تاعهم يهودوا. عندكم او كي نسموا السباله حل خطرات. السلام عليكم، انا مدام بن عبد الله الهادي شريفه، راني هنا قريب 50 عام، وكتشوف la situation كي راني. عندي اختي معايا handicapée، عندي جوج ولاد، متزوج هذا راه فيه 4 سنين. انا شوية marié 4 ans، مرا ما نجمش نجيبها. خويا marié، هذا marié عنده ولد ثاني tellement هاد les problèmes، هربت المراة راحت لدارهم. وعندي خالتي روحي راهي هي مريضه، مريضه عايشين هنا. و tu vois la situation قداه و شو les pièces، شوف les pièces، هاد شوف وتفضل معايا، تفضل معايا، تفضل معايا. jamais ما يجوا عندي les invités، jamais jamais نحشمو مسيو. اسمح لنا رانا تسمى. معليش معليش. هادي c'était cuisine، هادي عندنا cuisine، ما عندناش حتى potager، ما عندناش حتى وين مسيو، ما عندناش حتى وين. اي غير بنتر منا والو والو، عندنا potager ما قديتش. هذا من عند انا ما عندهاش كاع الدار تاع فاميليا. وهنا ثاني en plus عندنا غير هذيك ثاني، هذا ما نردو فيها، نربط فيها حنا شاشرة زوج بلا انسانه من الزوج قدر. حنا عندنا 26 mètres carrés même pas pour une famille de 6، خاطر المراة ما راهيش هنا، راهي تما وانا. درك هادي جلالي مهري راه غبنا بزاف، غبنا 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 غبنا، كل خطره يزفتونا الويسيات، كل خطره c'est trop، c'est une catastrophe. هو اللي يقول يدير الخير هو راه يهلك فينا، راه يهلك فينا. كل خطره يجوا يطرطبوا علينا، خلصوا الدراهم، يشوفوا les profits تاعهم، هما عندهم les profits يربحوا des milliards، دايرين في بلايص ايبيز عندهم hôtel royal، يقول لك actionnaire ويجيب يستعمر ثاني l'immeuble هذا، يعني même pas عندك واحد باش وعندنا حنا اللي وراقي هما هنا اللي يسموا ما كانش، ما عندهمش. عندنا الجمعية تاعنا ملي درناها من تماك راهم يحوسونا على المشاكل ومنا ومنا بزاف، ما قديناش. راني عايش في هذه ورانا صابرين. كل خطره يجوا يطرطبوا علينا، كل خطره عطينا منا يخوفوا فينا، يخوفوا في الناس، طردوكم، يجيبوا la police معاهم. خطره نطيح القلب، نطيح des fois déjà فاتت هذه في النهار، وداروها في النهار، داروها في الشروق، هضرت معاهم غبنا. وين عندهم مستعمرين يجيبوا الكور تاعهم هنا يديروهم الكور، يسكنوهم في ال F 10، وانت اللي ولد الجزائر يسكنوك في تعرف شي يديروا، تعرف شي يدير. قلتها فيك يقول يطرد الناس ويدخلوها، دخل يطرد، طردنا من الناس اللي ماتت هنا، طرد العرب بني عمه، طردهم وجاب حاشاك اليهود والقور ساكنين هنا في بلاصة هادو اللي ماتوا، les a expulsés، كان اللي ماتوا، كان اللي مرأة هذا مرت الشريف مسكينه عطاوها في سان بيير واحد الغار، كنت تروح لها تنخلع غار في سان بيير، غار في سان بيير كانت مرأة واقفة tellement اللي قال لك تدخل ولات هكا مسكينه حتى اللي ماتت، وراجلها مات ثاني في hôtel، c'est un ex-commandant في الكسمو علي شريف، علي شريف مسكين داروا لهم هكا، داروا هكا غيرهم plusieurs. انا بالخلفات وراهم هناك سمو. عندي خالتي مسكينه سيتين مريضه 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 من كل بلاصة، راك فاهم، عندها كارطه 100%. مسكينه وشعر ربي زعما. انا نخلص 2 ملايين ودار لي مهري 2 ملايين في الشهر، donc نخلص الكريه ولا نعيش روحي ولا كيفاش ندير؟ انا ما طقتش، راني في واحد التزيار اللي ما قدرتش كاع كيفاش ندير. أنا السيدة الأرملة زوجة المرحوم خطابي بالعباس، وكان يخدم في سوناتراك وخلى لي بنت. وراني في واحد الازمة تاع السكنة، راني مغبونه فيها بزاف، وبحت قشي، بحت صوالحي، بحت باش نخلص الكريه، وزقرني هذا جلالي مهري بزاف، ووصلني في واحد الازمة اللي ما قدرت لهاش. دروك الله غالب، راني باغي نهضر على روحي باش كاش ما تشوفوا كي ديروا لي. انا ما نجمتش وما قديتش، الماء مقطوع، الديار طايحين، وراني في الطرد، الله غالب. هذه هي. وراني نسكن هنايا من 65، donc ça fait 40 ans تاع سكنه هنايا وما بان لي والو. راني مزيره بزاف بزاف بزاف. دوك نخلص انا 2 ملايين وهو طالب لي 2 ملايين، الديار طايحين، الماء مقطوع، وراني في الطرد، راني في ازمة مانيش عارفه. يليق لكم تعاونوني تشوفوا كي ديروا باش تخرجونا من هذا. كيفي كي جواريني راهم الارملات هنا بزاف، ماشي غير انايا، راهم المساكين بزاف هنايا، وكاع راه غابنا، ماشي حق عليه، ماشي حق عليه باه يغبنا كيما هكا. شوف هذا الدار هنايا ال plafond راه طايح، والله ما رانا نقدروا نرقدوا هنايا. des fois غير الصغير هذا كي يدخل هنايا خاف لا طيح عليه ال plafond، القطرة تسيل عليا.